عليكم. اليوم كانت العودة لنا بعد في البطولة العربية اللي كانت أول مرحلة بعد ألعاب البارالمبية باريس 2024. نحب نقدم الشكر لكل الفريق الوطني تاعنا اللي شرفنا، وكنا خدم يد، يعني ان نكونوا يد واحدة وفريق واحد باش يعني درنا انجاز تاريخي اللي يعتبر لاول مرة في رياضة الكانوي كاياك، اللي هو الفتك بالبطولة العربيه. يعني الحمد لله اللي وفقنا ربي ودرنا الانجاز هذا. يعني شعور لا يوصف، انه احنا عندنا مده كبيرة واحنا في الرياضة هذه، وتاخذ البطولة العربية ومش في بلدك، يعني شعور عنده نكهة خاصه. الحمد لله اللي قدرنا ربي باش نديروا الانجاز هذا. نحب نشكر كل الطاقم التقني الفيدرالية الجزائرية تاعنا اللي يعني كانوا واقفين على ساق وقدم، يعني malgré ما كانش التحضيرات لمدة طويله، ولكن يعني كان كل جهودهم باش يوفروا لنا الظروف الممكنة باش حنا نشرفوا الجزائر. والنتيجة يعني كما راكم تشوفوا، الحمد لله، اول بطوله عربية في تاريخ رياضة الكانوي كاياك في الجزائر. ان شاء الله نتواصل هذا الطاقم التقني معنا للسنوات القادمة باش نديروا le cycle olympique تاعنا bien، ولما لا تكون الجزائر حاضره بقوة باكثر من رياضي واحد، سواء في الالعاب الاولمبية او الالعاب البارالمبيه. وتحيا الجزائر.